السلام عليكم الخوت ومرحبا بكم. هذه واحد 11 خروف، وهذا الخروف فرطاس متتبع ديالنا من مديونه السي يوسف، تحياتي ليه. وربعه الحوليات اللي كنت شريت من الجمعة ديال العراشه، هو اللي اتصل بيا وقال لي خليهم لي مصطفى، راني خليتهم ليه. ها هو جا عندنا اليوم، مرحبا به. وراه بنخرجوهم ونشارجيهم ان شاء الله. سير يا عزين زر واحد، سير الله ييسر الامور. سير سير هكاك، سير هكاك، سير سير سير. هذا الفرطاس راه ميسر، سير والله، سير الله يبارك، سير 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 كوك، سير. بلاتي عزيز، بلاتي عزيز، رجع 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 عزيز، عزيز رجع. دخل دخل اسماعيل ملي ودفعهم يمشي. بين بين الخروف عزيز، بين. رجع رجع، حيد التليفون من يدك، حيد التليفون من يدك عزيز. سير سير ما يمشيو، سير سير الله يبارك، سير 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 عاود، سير سير الله يبارك، سير. انت جره واحد يطلعوا الرسوم، سير الله، سير سير جره عزيز، جره اسم محمد وطلع طومبيره قريبه، سير الله يبارك. حسب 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 سميت الاخ، سير سير. سير الله يسر، سير الله يسر الامور، الله يدير الخير. الزين سير قرب، سير قرب، سير قرب، هز واحد، هز واحد راه يطلعوا، سير. حيد عزي، حيد عزي. حولياتهم هذا اليوم الجمعة الخوت، اللهم بارك. سير الله يسر، سير الله يسر خويا يوسف. الله يعصر فينا الخوت، الله يبارك، تبارك الله. عزدين طلع طلع هز هذا راسو وحسبهم واحد الحسب، حسب شحال من راس كلشي. ها بشوية بشوية، ما تنتمش عزي. واحد.